مساء الخير البنات. عندي سؤال متكرر دايما يكرروه لي، يقولوا لي كيفاش نعصروا الحوايج بلا ما نغسلوا فيها. شوفوا، هاي لي كيفاش نعصروا. هاي ليك بالنسبه لا ماشين ال جي. هاي ليك، شوفوا هنا نعبزوا اسوغاج. هاي ليك اسوغاج تماركينا 15 14 دقيقه، ولا شفناها ما عصرتناش مليح نعاودوا نزيدوا لها 14 دقيقه واحده اخرى. وبالنسبه للصابون اللي راني نغسل به هاد اليامات، هاوليك تيست ما شاء الله، سواريحه ونظافه. ودائما نعاون بالكريستو، هذا الكريستو بودغ هايل هايل، يعني يخرج الحوايج، نشمخ فيه الحوايج ولا ندير فيه في الماشينه. هذه هي البنات، نقول لكم فيديو الجاي ان شاء الله مع معلومه جديده. سلام.